اليوم حبيت اجرب فكرة الكيمر عرب اسويه بالبيت. شلون؟ راح اجيب لترين من حليب الجاموس واخلي عليه قوطية من الكريمة حتى ازيد الدسومة مالته، وبهاي الحركة راح ابدي اخلط بيه حتى اسوي بيه فقاعات. طبعا يفضل القدر اللي استخدمه يكون قدر فافون، والمضرب اللي اضرب بيه هم يكون من المعدن. ولما يصير عندي فقاعات بعد هاي الحركة بالمضرب، راح ابدي اسوي هاي الحركة بالچمچة حتى ازيد الفقاعات، حتى يصير عندي الطبقة هيجي مثل الكيمر بيه فراغات. راح اخليه على النار لحد ما يفور. لما يبدي يفور راح انصي النار واخليه على نار شمعة، تقريبا ياخذ من ساعتين الى ساعتين ونص، وهذا هو شكله النهائي. راح اخليه يبرد تماما واقبغه وادخله للثلاجة لمدة يوم كامل. وثاني يوم لما اجي اطلع راح يكون هذا هو شكله. راح ابدي احرر الحواف وابدي اخذ طبقة الكيمر، وحتطلع هاي الطبقة وياي. اعيد التجربة؟ ممكن لا، لانه الكمية اللي طلعت لي صراحة مو كلش.